أذكار الإصباح والإمساء. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ومن فضل ذلك أن يحفظه الله ولا يقربه شيطان وألا يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يقرأ ذلك 3 وهذه تكفيه من كل شيء، كما أنه يثاب بقراءته الإخلاص 3 كأنما قرأ القرآن كاملا. ويلحظ مما سبق مشروعية تكرار المعوذات 3 في أذكار الصباح والمساء وعند النوم، وكذلك عقب أداء صلاتي الفجر والمغرب خاصة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. 10 مرات أو 100 مرة. من قالها 10 فكأنه أعتق رقبة من ولد إسماعيل عليه السلام، ومن قالها 100 يكتب له 100 حسنة ويمحى عنه 100 سيئة، وتكون له حرزا من الشيطان في يومه ذاك حتى يمسي. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. 3 مرات، وهذه تفوق جميع الأذكار التي اجتهدت أم المؤمنين جويرية رضي الله عنها في قولها من بعد صلاة الفجر إلى وقت الضحى. سبحان الله وبحمده 100 مرة. وبفضلها تحط عنه جميع الخطايا وإن كانت مثل زبد البحر، ولم يأت أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء به إلا من قال مثله أو زاد عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
في العالمين إنك حميد مجيد. يكررها 10 مرات أو يكثر منها ما شاء، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. كما أنه يكثر في يوم الجمعة وليلتها من الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، لقوله صلى الله عليه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فأكثروا علي من الصلاة فيه. قدمت لكم من موقع tvquran.com.